السوريين عندهم هاي الذهنية، ذهنية. انا واحد مثلا عم بقول له، هيدي كثير مهم احكي لك اياها، عم بقول له please تعطيني شوكولا مو. شو يعني؟ فقال لي شو؟ قلت له والله ما بعرف، ما هيدا مش مترجم بالعربي، اسمه شوكولا مو. شوكولا مو. بس ولا يهمك، هلا بلاقي لها حل. بروح على البيت بترجمها للانجليزي وبعدين بترجمها من الانجليزي للعربي الا ما يبين معناها. please تعطيني شوكولا مو. شو هي؟ شو اسمها؟ شو هي؟ عم بقول له please تعطيني شوكولا مو. لحظة إذا بتريدي. اسمه شوكولا مو. شوكولا مو. إيه هي شو فيها مشكلة؟ لكن المشكلة ما بدنا نعرف شو معنات كلمة هي اللي قالها. شوكولا مو. أحسن ما نتهم حدين باللي قالوا، بيقوم يطلع هداك ما من اللي قالوا. قلت له والله ما بعرف، ما هيدا مش مترجم بالعربي، اسمه شوكولا مو. شوكولا مو. قلت له حبيبي، من بعد يعني ما تعبت لحتى دله. يا زلمة شو مخك سميك يا زلمة، بتعبوا للواحد عم انه تفهم بتخسره. قلت له حبيبي انت لو رحت على امريكا شو اللغة اللي بتحكيها؟ قال لي بتعلم انجليزي وبحكي انجليزي. طب فمشان تكتب لي هيك على المكتوب عنوانه لعمي بإنكليزيا. شو هي إنكليزيا؟ اللي بيحكوا فيها إنجليزي. اللي بتعلم انجليزي وبحكي انجليزي. قلت له طب انت بلبنان تعلم اللهجة اللبنانية؟ قال لا. قلت له طب انت بلبنان تعلم اللهجة اللبنانية؟ لغتهم، يعني لو كانوا بيحكوا عربي ما كان احسن؟ please تعطيني شوكولا مو. يعني هلا خير. please تعطيني شوكولا مو. فقال لي شو؟ طيب وشو معنات كلمة شوكولا مو؟ شوكولا مو. الشوكولامو هي شي بيشبه البوظة والهيطلية، بس بدل البوظة اللي على حليب، البوظة بتكون على شوكولا. ليش انت شو مفكر؟ لك أنا كنت مفكرة شي حزب سياسي ممنوع العبها بغشمني. بيجوا يكسدروا عنا وبيقعدوا بيرتاحوا، كهرباء ببلاش حبيبي استاذ وليد، مي ببلاش، كل شيء ببلاش، طرقات لإلهم، السما لإلهم والارض لإلهم. مطول عشعشة. لا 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 ما مطول. جعنا والله جعنا، انا كمان اذا بتريدك يا استاذ بدي مخدع عليا، بس بلا بيجي عم دبر حولك. ايه بأمرك بأمرك. بس يا ريت اذا في يعني بالاذن منك يعني وانت اكبر قدر شحاطه 46 لانه بدي غسل جرياتي. بأمرك. تسلم. يسلموا. شطح شوي هيك بس. ما في اسئلة، اكيد ما في اسئلة معك استاذ. خذوا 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 راحتكم. تسلم لي تسلم لي يا استاذ، تسلم لي. طب انت بلبنان تعلم اللهجة اللبنانية؟ لا، لبنان محافظة من سوريا. ولا بدك تنكر؟ بص حزني ضحك. عمى العمى صح.